اجيو تحضروا معنا الحدث شيومي اللي كان في اوتيل سفير واللي كان على اخر version تلفازة شيومي A Pro 2025. L'emplacement كان bien équipé، الاستقبال كان زوين، وكانوا même des cadeaux اللي تعطاو les invités. اجهزة من غير جهاز ديال التلفاز ديالك، و مثلا الى عندك ال bedside lamp. Design في تلفازة A Pro 2025 جاو full screen، اطارات رقاق، تصميم معدني وجوده premium. ال série الجديدة ديال شيومي A Pro 2025 جات Ultra HD بابعاد ديال 2160 على 3840 pixels، donc imaginez الدقة والتفاصيل وجوده الالوان و l'image في شاشة شيومي A 2025. شيومي اعتمدت في التلفازات A Pro 2025 على DCI-P3، وهذه ميزة كتستخدم في صناعة افلام هوليود والافلام العالميه، وهذا الشيء باش تضمن للمشاهد عرض حقيقي للصور واللقطات في الشاشه. اللي غادي يفوز معنا بهذا الخال، تبارك الله ما شاء الله، ديك الزمري. مبروك سي صلاح. ونزيد نقول لكم ان ال speakers اللي في TV A Pro 2025 جاو بتقنية Dolby Audio DTS-X و DTS Virtual X، هادشي اللي كيعطي تغطيه 3D للصوت وفي l'espace كامل.